السلام عليكم خوتي خواتاتي الميمات صحاباتي. احلى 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 متتبعات، احلى وارق واطيب متتبعات. كلامكم الطيب في لي كومونتير، في التعاليق، كيوصلني. شكرا لكم بزاف، والله يرزقكم ما كتمناو في حياتكم. نشكركم شحال ما قدرت، وما غاداش نوفي بالشكر ديالكم. غير كلمة تشجيع، كلمة طيبة، والله القسم راه كتوصل للقلب. وراكم درتو بلاصه في قلبي، يعني الله يستر وصافي. النهار اللي غنقول واقيلا غنحبس اليوتيوب، ما نعرف كيفاش غتكون ردة الفعل ديالي. والله القسم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اي يا اختي، الطاقة الإيجابية حيدي عليا. عندك مشاكل، عندك هموم، كل شيء عنده اختي الهموم، وكل شيء عنده مشاكل. واللي ما عندوش كيف ما تنقولوا الكثير عنده القليل. ما يمكنش سناء واش انتي ديما تضحكي، وما يمكنش سناء انا تتعجبني الايجابيه اللي فيك، وما يمكنش سناء واش ما عندكش مشاكل. اي يا اختي، تا انا عندي مشاكل، ومشاكل تا انا تيكونوا مره كبار مره صغار، مشاكل صحيه، مشاكل مع الوليدات، مشاكل عائليه. ولكن ديما احتفظوا بالطاقه الايجابيه، وديما احتفظوا بالكلمه الطيبه، وديما احتفظوا بالابتسامه، ماشي العريضه. اليوم الفيديو من الفيديوهات اللي كنقول ديما تعجبكم، وتا انا كيعجبوني. فيديو تحفيزي، فيديو اختي كيفاش تحيدي عليك الطاقه السلبيه. اختي تحيديها. كلنا كدور بينا الطاقه السلبيه. ما نقولش ليك شحال من مره في النهار، ما نقدرش نقول لك انا شحال من مره كدور بيا الطاقه السلبيه. كنعيا ما تنقول لها الطاقه السلبيه سيري بعدي مني، راه انت والطاقه، راه انا فيا الطاقه الايجابيه، بعدي مني وخلي الطاقه الايجابيه خدامه. تتقولي لا والو، خاصني ننال منك. ولكن الحمد لله بايماني القوي بقلبي اللي عامر بالايمان القوي، والايمان بالله سبحانه وتعالى. وشي حاجه اللي ما يعني لن يصيبنا الا ما كتبه الله علينا، فهي اللي كتخليني نزيد القدام، وتخليني ديما الحمد لله ناشطه ومحتفظه بواحد كميه كبيره د الفرحه الداخل، باش كنخرجها في المومون اللي خاصني نحتاجها فيه. كنتمنى كلامي يوصلكم للقلب، ما كنهضرش غير هكاك. انا ديما الصراحه ما عرفتش. تتهضري بزاف ما تتهضريش اختي. انا درت القناه باش نهضر، انا اختي ما درتش القناه باش نسكت. الا كنتي انت ما تعجبكش اختي تسمعي، شي مرات انا راه كندير سيلونس وكنتفرج في الفيديو. الا كان راسي دارني والله يلا كندير سيلونس وكنشوف بعويناتي. ولكن اختي انا اختي تيعجبني نهضر مع المتتبعات اللي كيبغيوني نهضر، اللي كنفوج عليهم وتيفوجوا حتى هما عليا. المهم حيد علينا من الهضره، هذه هضره ما فيها المهم اليوم الفيديو غيكون البنات كيف ما قلت لكم تحفيزي. غادي نوريكم التقديه ديال 20 الاورو اختي، ما بين 20 حتى ل 25 اونتر اختي اللي فخوي واللي ليغوم. اي شي وحده تجي تقول لي ما يمكنش، اي 25 الاورو. وغدوز لي السيمانه ان شاء الله. كيف ما كتلاحظوا ها هي اختي جبتها. انا اول حاجه البنات كنعقم الخضره، دابا كندير ليها شويه د الخل وكنغسلها بالماء مزيان، كنخليها تنشف. راني مشاركه معكم واحد الفيديو كيفاش كننظم هذا الشيء. وتندير اختي في الثلاجه. جبت شويه د العنب، جبت شويه د الفخوي. المهم من كل فن طرف. في هذه الميزانيه هذه خرجتها الخضيره هكا 25 الاورو غير خضيره والفخوي البنات، ما فيهاش شي حاجه اخرى، فيها داك الشويبه يا اختي. دابا البرد البنات تشريو الشيبه. وبالمناسبه انا تنشرب واحد الكويز دابا دايره فيها اختي شويه د الشيبه وبلا سكر. البنات اللي كيقولوا لي الريجيم اختكم راها جد فرحانه والله القسم. البنات الا كاين شي منطوات ما كانوش تيجيو قدي، كاين شي سراول كانوا صافي ولاو تيجيوني يعني ما تيدخلوش. والحمد لله اختكم راه بدات كتعوض. وغادا نجي نقول لكم السر اللي هو البنات، ماشي بقوه الريجيم وقوه الحرمان وقوه اللي هو سر. وبزاف انا كنظن ما تيشاركوش معاكم. المهم هذا الفيديو ما مخصاش صراحه للريجيم، هذا الفيديو درته باش غادي نهضر على كيفاش نسيروا المصروف ديالنا، وكيفاش نكونوا مدبرات. شكرا واحد الاخت قالت لي السلام، بقيت تقولي مقتصدات، بقيت تقولي مدبرات. وسي فغي. مشيت بحثت في المعنى ولقيت بانه احسن نستعمل كلمه مدبره، لانه مقتصده عندها واحد المنحى اخر في التدبير. هو من شيم المراه الصالحه، من شيم المراه الحكيمه، من شيم المراه اللي
ما كتبغيش التبذير، لان التبذير ما كتبغيش شي حاجه سميتها الضياع، لانه التبذير كيف ما تنقولوا الضياع من الشيطان. فالبنات فراه التاويل و وتكوني حازمه جامعه كتعرفي مثلا عندك مطيشه في الثلاجه، عندك الخيار، عندك البصله، عندك بطاطا، عندك هادي عندك هادي، فكيكونوا لي غوسيت ديالك في دماغك. فما كتبقايش كل مره خاصني هادي نمشي للمكازا، خاصني نمشي هادي، خاصك تحددي واحد الميزانيه لكل مثلا سيمانه. بغيتي تمشي بالسيمانه سيري، بغيتي تمشي بالعشريه سيري. المهم الهدف ديالنا هو اننا ما نبدلوش. انا البنات ما تنجيش نقول لكم حقا حيدوا مثلا، انا راه كنجمع قدا وقدا، وانا هذيك كتبقى مسائل شخصيه ديال كل اسره. ما غاديش نجي عندك ونقول لك انا فلانه انا كنشيط مثلا من 400 اورو. واحد الاخت قالت لي 400 اورو، انا ما عمري ما قلت 400، وما عمري ما قلت 300، وما عمري ما قلت 500. انا تنقول نتوما على حسب عدد الافراد الاسره، وعلى حسب الاحتياجات ديال كل اسره، وعلى حسب واش عندكم دي بيبي واش ما عندكمش. يعني ما نقدرش انا نجيب 400 ونقول لك هاكي طيبي بها. يقدر اختي نتوما مثلا النوع اللي مثلا الاسره ديالك كتستهلك اكثر مني انا، مثلا انا الزوج ديالي تياكل بزاف، يعني ما غاديش نجي نقول له لا خاصك تخسر هذه ولا ما نو، غتولي عاوتاني تولي نوليو في حوايج اخرين، نوليو في مشاكل اخرين. فيعني نتوما كتحكموا في الميزانيه ديالكم على حسب المدخول ديالكم وعلى حسب الاحتياجات ديالكم. وبالخصوص ما تكونوش كتشريو نامبورط كوا البنات، ما تكونوش، حاولوا ما امكن تكونوا من العيالات البيتوتيات ما غنقصدش فيها اللي تتجلس في الدار، البيتوتيات في الطبخ ديالها. حاولي تكوني من المراه اللي كطيب ديما في دارها. الا واحد النهار مشاو كلاو برا واحد دفوه في الشهر، ولا مثلا مره في السيمانه، ماشي مشكل، ولكن كذلك تكون ميزانيه مخصصه لهذا الشيء. ولكن لا كانت عندنا اولويات كتبقى الماكله ديال الزنقه كتبقى مجرد شي حاجه اللي هي غير كماليه وليست بضروريه. وسطر على هذه الكلمه كماليه. فالبنات ما تمشيوش عند الكماليات، ما تخليوش الكماليات يلعبوا لكم بحياتكم، يلعبوا لكم بفلوسكم، يلعبوا لكم بالصالير ديالكم، سواء البنات اللي خدامات او اللي ما خداماتش. انا هذا الفيديو تنوجهه للنساء العالم كامل، اي مراه عربيه، اي مراه كتبغي التدبير، عفوا ما كتبغيش التبذير، اي مراه كتفكر الغدا يقدر واحد النهار ما غتبقاش صحه، ما غيبقاش خدمه، ما بقاش فلوس، ما عرفناش المستقبل بيد الله نعيشه. ولكن ما نضيعوش كل شيء. انا مثلا ديما تنقول لكم انا محايده، انا ماشي من النوع اللي تنبغي ان مثلا نشوف المراه انها كتشري هنا وتشري هنا وتخسر هنا. المهم البنات هنا راني غادا نمشي الاكسيون، نديكم نوريكم واحد جوج البرودويات اللي كتسولوني عليهم ديما، هما ماء الورد. هو هذا البنات، ها هو انا اكسبري خديت هذا المقطع من الفيديو، وسي فغي هذا النهار كنت خرجت فيه او ميم طون درت فيه هذا الروتين. فماء الورد هذا شي حاجه اللي رخيصه، استعملوها في الماسكات ديالكم، شي حاجه اللي زوينه، ما تخافوش منه البنات. وحده تقول لي لا انا وجهي شايط عليا اختي ندير له البرودوي. شوفي اختي، شتي نقول لك واحد القضيه، لي برودوي اون جينيرال ديال العنايه بالجمال ديال الوجه او الجسم، فكتبقى حتى هي كماليه. راه خاصنا شي مرات خاصنا ننظفوا الداخل ديالنا يكون زوين، باش سبحان الله الا كان الداخل ديالك زوين ربك يعطيك واحد النور، ما كتحتاجيش قوه الكريمات وقوه الماسكات وتمشي تشري كريم سيدي 50 اورو 60 اورو. هذه مجرد اونتر بارونتيز. فخدموا شي مرات البنات تجي تقول لك انا شايطه عليا فلوسي. اختي انا ما شايطش عليا وجهي، وتا هذيك ما شايطش، وكاع الناس اللي كتشري من اكسون حتى شي واحد ما شايط عليه وجهه ولا مي كنحاولوا ما امكن نجربوا دي برودوي ولما لا، لما لا الا صلاحوا لينا، ولما لا شي مرات كتلقاي برودوي ديال 10 اورو سا مارش تري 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 بيان على واحد البرودوي ديال 50 اورو. هذه بالتجربه، انا كنت من مستهلكات كريمات اللي كانت غاليه البنات، كنت لانه الانسان ضروري تيدوز في واحد المرحله تيكون حتى هو تيخسر الفلوس. راه امتى كنتعلموا؟ فاش كتكون عندك التجربه. انا دابا كل ما كانت عندي التجربه ما كنتش مبذره، ولكن ما كنتش كان الانسان ملي تيكون بوحدو يعني كيف ما تنقولوا ما تيضربش الحساب. المهم ما غاديش ندخل بزاف في الموضوع، ولكن كنتمنى انه الميساج يكون وصل. هنا على ديك الاقتصاد، فغتشوفوا معايا اليوم واحد الشهيوه اللي هي اختي بحال كليتيها في الزنقه. الا مشيتي اختي لبرا ناري غادي ينوضوا ليا اصحاب المحلات واصحاب دوك اللي كيبيعوا هادشي. المهم البنات مره سيروا كلوا برا، مي
حاولوا بالخصوص دابا مع هاد الوباء، حاولوا البنات تاكلوا وعطيو لوليداتكم اكل صحي، حاولوا طيبوا. شتي ولو تقليلهم غير بيضه في الدار، والله القسم الا حسن بزاف د الحوايج. لانه شنقول لكم، ما تنعرفوش فاش نمشيو ناكلو في شي ريستورون. آه، يعياو دوك الريستورون اللي كينظفوا تعيا ما تكون البروتوكول وهذا، ولكن ما عمر ما غتوصل القيمه الغذائيه ديال الحاجه اللي غطيبيها في الدار، القيمه الغذائيه ديال الحاجه غتاكليها في الزنقه. واسطر على هاد الهضره وكنقولها وباقتناع، حاولوا تاكلوا نتوما وتعطيو لوليداتكم اكل صحي. هنا البنات وجدت معكم واحد دوغوم، هو كيتسمى دوغوم، والمهم طورتيه هنا تيعيطوا له طورتيه. صايبتو صحي البنات، صايبتو بفليفله بالدجاج اختي بداك الشيء، وبداك الشيء اللي متوفر عندي. ناقصيني بعض العناصر ولكن كنعوضهم بعض العناصر. كيف ما غتلاحظوا مع في الفيديو ما غيكونش عندي داك الفرomاج اللي كنديروه ديال الساندويتشات، فعندي الموزاريلا. فقلت بون سي با غراف، ما غاديش نمشي انا دابا تنجري باش نشري حقا هذا الفرomاج. لا ما كانش ماشي مشكل، كاين شي حاجه اللي غتعوضوا. يعني تعلموا هاد هاد الدرس هذا، تعلموه البنات وطبقوه. فاش ما تكون مثلا بغيت ندير واحد لاغوسيت، مثلا بغيت ندير كيكه اضعاف الايمان، بغيت ندير كيكه عندي اختي، الكيكه تطلب لي 4 البيضات، وانا بامكاني ندير ديك الكيكه بجوج البيضات. فاختي غندير انا عندي غير جوج بيضات، غنديرها غير بجوج بيضات. عندي بيضه غندير غير بيضه. ما غنسايش انا حتى نمشي نشري البيض، ويقدر ما تمشيش، ويقدر تمشي وتنساي، ويقدر تجيبي البيض وما ديريش كيكه. فالبنات كونوا ذكيات، ديما تنقولها لكم، كونوا ذكيات، والكمال على الله سبحانه وتعالى. وتوخوا البركه في الرزق ديالكم. وديما البنات ديما قراو الادعيه في ديوركم، صور يعني الانسان يكون البيت ديالو بحال شي مملكه ديالو، بحال شي مملكه. يعني ما تلوثوهاش بشي حاجه اخرى اللي ما تكونش زوينه. سبحان الله، انا كندير فيديو هكا روتين، كنبغي البنات نوصل لكم فيه بزاف ديال الحاجات، والله القسم الا بزاف. ولكن للاسف الشديد ما تنقدرش ندير هكا فيديو طويل، لانه صعيب باش يتيليشارجا، وصعيب حتى باش يشوفوه الناس. وش نقول لكم، تنبغي نوصل لكم بزاف المعلومات. بزاف ديال البنات سولوني على هاد لي كومونتير، هاد التعاليق تيجوني بزاف. واش اختي لا مامون اللي في الدار واش عندها كتعطيها واش شي معاونه لاكاف؟ لا اختي، ما كايناش معاونه ديال لا مامون، من غير كيف ما قلت لكم لي غيسا. الا كانوا لي غوسورس محدودين في الدار، مثلا الراجل ربما الصالير ديالو قليل ولا هذا، هادي هي اللي كتعطي الدول، يعني لاكاف. لا مامون يعني الام كأم ما عندهاش شي صالير من لاكاف. غير باش نكونوا واضحين، هادوك الفلوس مثلا الناس اللي عندهم وليداتهم، الفلوس اللي كتعطى راها ديال لي زونفون، ما كاينش شي صالير يعني داخل في هذا في الفلوس ديال لا مامون. غير هي سي نورمال ملي كيتكالكولوا بالحسابات وتدير لاكاف لي كالكول ديالها ولي ريسورس شحال دخلتي. فبطبيعه الحال الا انت خدمتي فراه تينقصوا لك مثلا لابيال. الا مثلا دابا انت مشيتي خدمتي كنتي كتوشي لابيل البنات هي المعاونه ديال الكرا. مشيتي خدمتي فتيحيدوها لك فاوتوماتيكمون، لحقاش انت خدمتي تيحيدوها لك، يعني خدامه انت والراجل ما غاديش يعطوكم لابيل. مي فلوس الدراري ما تتقاش تيخليوها غير مي الفو فيغ اتونسيون كوميم. ماشي فلوس الدراري تكون تتوشي ما عرفت شحال، انا ما عارفاش البلافون اكزاكت. مي كاين البنات واحد الماكس، واحد العدد الا فتيه الا فاتو راه تيتحيدوا ميم فلوس الدراري. يعني ما نمشوش غالطين. هذه الفكره انا بزاف د الناس، مي تبارك الله خاصك تكون تربح بزاف باش يحيدوا لك فلوس الدراري. المهم هنا درنا اختي هاد الطورتيه هادي. صراحه هنايا كان قال لي راجل نمشيو ناكلوا برا، قلت لي لا، قلت لي انا ما غاديش نخرج، والجو كان مضبب ودغيا تيطيح الظلام. قلت لي سي بون غندير عشيوه غير في الدار ساهله ماهله، وتيحماقوا عليها هادي الدراري الصغار، او ميم طون البنات شي حاجه اللي منزليه. ويا اختي ديك 50 اورو اللي كنت غنخسر يا اختي شديت درتها في جيبي. علاش اختي غادي نضيعوها؟ او ميم طون البنات كيف ما لاحظتوا راه وجدت خضيره لولدي، وهنايا غادا نقلي شويه ديال الفريت.
استثنائي البنات، استثنائي، ماشي مشكل، مرة هاكا نقليو الفريت نديرو ماشي مشكل، حنا ماشي كنقولوا غنحرمو غنعطيو نو، راه الدراري تا هما خصهم يذوقوا من هادي خصهم يذوقوا من هادي، مي غير ما يكونش افراط. علاش؟ باش كنحافظوا لهم على الصحيحه ديالهم. ما حدنا ديما تنقول ما حدنا باقي الوليدات سورتو هكا اللي عنده وليدات باقي تيتحكم لهم هو في الاكل ديالهم. يعني راه اون فوا يكبروا راه صعيب باش توبليجي واحد الدري مثلا عنده 13 ولا 12 تقول له لا فوالا غتاكل هذه وهذه، الا لا كان هو ديجا. مهم كتبقى مساله التربيه ومساله كيفاش علمتي وكيفاش بزاف د الحوايج يدخلوا في هذا الموضوع اخر ما ندخلوش ليه هنا البنات. انا عارفه غادي تسولوني على اختي هاد الماكينه هذه ديال البانيني، راه قلت لكم البنات راه واخدها انا من ليدل وفايته مشاركه فيها وراه تنشوي فيها حتى اللحم يا اختي. المهم هنا ما عرفت شنو طاح ليا تما شي حاجه طاحت، ولكن نكمل اختي. درنا الفريت ديالنا الزويته هي سخنات. ديما الفريت حاولوا ديروه في شي حاجه غارقه باش ما يتشطش ليكم الدنيا ويرول ليكم. هاد لا ماشينه البنات خديتها ما بقيتش عاقله واش ب 30 اورو واش ب 40، المهم اونتر 29 و 39 باش خديتها، ورائعه وكبيره وشي حاجه اللي توب. لا مارك سيلفر كريست ولا سيلفر كريست، المهم لا مارك ليدر راكم عارفين ها كيفاش كتخدم البنات، وبراتيك وتتنقى بسرعه، وشي حاجه اللي نبغيها تكون عندكم في الدار. راه ما كتحتار يعني ما تحصروش الخدمه ديالها غير في هاد لي بانيني، راه بزاف د الحوايج البنات تقدروا تشوفوا فيها الخضره، تقدروا ديروا فيها هكا هاد لي بانيني، تقدروا ديروا فيها لي كروك مسيو، تقدروا ديروا فيها بزاف ديال الحويجات. انا شويت فيها اللحم في العيد الكبير. المهم صافا ما بيهش جا ما بيهش مي هي اكزاكت بوغ هاد لي بانيني بوغ لي كروك مسيو. فهاد الشيء اللي كاين البنات. هذه العشيوه ديالي بطبيعه الحال شاركتها معكم بسيطه. درت البنات هنايا كما لاحظتوا راه درت الخضره لداخل. هاد لا ماشي راه كتمسحوها بطريقه سهله، حاولوا ديما تمسحوها وهي سخونه. ما تخدمش ماشي اختي تمشي تاكل وتخلي الكوزينه ديالك هكاك مرونه. راه كيفاش باش كوزينتك تبقى نقيه راه خاصك ديما تبقي واقفه. لا البنات غير الحاجه اللي طاحت جمعيها، كوني يعني هكا. هنا البنات المهم حطيت داك شويه ديال هذا مع شويه لي فريت درت غير للدراري، حنا ما تناكلوش. يعني انا محيده بصفه نهائيه الفريت وهذا الشيء البنات. انا ميم هذا راه كليت غير واحد طريف صغير، وابخي نتا البنات خديت الخضره كانت عندي في الثلاجه. ماكله اللي زوينه منزليه، شي حاجه اللي كتكون بنينه وعارفه اختي شنو دايره فيها، والدراري تيحماقوا عليها. عطيهم مع الفريت خضيره الماء البنات ولا لي بواسون. المهم تتبقى حريه شخصيه هذيك شنو كتعطيو وليداتكم. المهم الفيديو تسالى البنات ما كنبغيش نطول بزاف. ميماتي صحاباتي خوتي خواتاتي كنتمنى تلايكيو ليا الفيديو، كنتمنى تخليو ليا كومونتيرات ديالكم، الاراء ديالكم، التعاليق ديالكم كيهموني، والبارطاج بطبيعه الحال البارطاج. واللي مازال ما مشتركش فانضم للقناه فضاء سناء كترحب بك، وغنكون فرحانه بزاف الا قلتي لي راه تابونيت معاك يا سناء. وكنرحب بكم كاملين القدام والجداد، وكنقول لكم بسلام عليكم الى فيديو مقبل. احبكم في الله والى الملتقى ان شاء الله.